مرحبا، معكم الدكتورة غادة المصطفى. بنتابع معكم اليوم معلومات طبية إلكترونية ضمن برنامج صحتك بتهمنا اللي عم نقدمه أونلاين بمركز دعم النساء مدن التابع لمؤسسة جناح أزرق. وموضوعنا اليوم هو فقر الدم عند الحامل. فقر الدم عند الحامل يعرف بأنه انخفاض في عدد خلايا الدم الحمراء السليمة عن المعدل الطبيعي، وبالتالي ضعف في إيصال الأكسجين إلى أنسجة الجسم المختلفة. مشكلة فقر الدم عند الحامل تعد من المشاكل الصحية الشائعة في فترة الحمل بسبب زيادة حاجة جسم المرأة لإنتاج كمية أكبر من الدم، وذلك لإيصال الأكسجين والمواد الغذائية إلى أجزاء الجسم المختلفة وضمان وصول كميات كافية من الأكسجين والعناصر الغذائية إلى الجنين. أنواع فقر الدم: في عنا فقر الدم بعوز الحديد، هو الأكثر شيوعا، والحديد له دور مهم في إنتاج الهيموغلوبين. وفي عنا فقر الدم بعوز حمض الفوليك. حمض الفوليك يعد عنصرا ضروريا في فترة الحمل لأنه بيقي من تشوهات الأنبوب العصبي، لهيك نحن بنوصفه قبل الحمل بشهرين وفي الأشهر الثلاث الأولى للحمل. شو هي أعراض فقر الدم؟ أعراض فقر الدم: الشعور بالتعب والإعياء، الصداع، الدوار، المعاناة من خفقان بالقلب، ضيق بالتنفس، الرغبة في تناول عناصر غير غذائية مثل الثلج والطين، ضعف القدرة على التركيز. كيفية الوقاية من فقر الدم في أثناء الحمل: بننصح السيدات اللي بدها تحمل إنه تبلش بالحمل بصحة جيدة. على المرأة من ترغب بالحمل زيارة الطبيب وإجراء الاختبارات الروتينية للكشف عن الصحة العامة قبل الحمل. ثانيا، اتباع نظام غذائي صحي يساهم في الوقاية من فقر الدم. ثالثا، تجنب شرب الشاي والقهوة بعد الوجبات الغذائية مباشرة لأنه بتنقص من امتصاص الحديد. وأخيرا بننصح السيدات بتناول المكملات الغذائية التي تحوي على الحديد وحمض الفوليك وفيتامين B12 وفيتامينات الأخرى. إن شاء الله تكونوا استفدتوا من المعلومات اللي قدمناها اليوم، وتابعونا بالجلسات الجاية لنعطيكم معلومات طبية أكثر عن المرأة والحامل. شكرا.